ايش قد عمرك انت؟ ها، 70 سنه. صخام بوجهك، 70 سنه ما شايف شيء من حياتك. لا طلعين صوت، اكتلك. لا يا خاله، ما طلع صوت، بس ماكو شيء تبوقونه هنا، بس هاي الماكينه وعطلانه. خام صخمك جبار، طحنا لنا بيت فقر، شنو بك هسه نظاراتها؟ يا خاله، انا عندي ذهبات بس ضامتهن. وين ضامتني؟ اعترفي لا اكتلك. اي، ادلك بيهن بس بشرط. وليش تشرطين عليه؟ ترى هسه اكتلك. بس انت ايش بيك؟ شوف شرطها شنو؟ شنو شرطك؟ تغني لي اغنيه عبد الحليم مال جبار وادلك بيهن. غني لك؟ انا حرام ومو مطرب. غني لها، انت خسران خساره، خلينا ناخذ الذهبات. ما حافظ تغني انت؟ اي، اغني عاد. غني لها. امر الله جبار بسويتك جبار. هاي امي، منو صاح لي؟ ولك يما جبارك، مش دول السرسريه يردون يبوقونا. ولكم تعالوا بالفالوت. لا على والديك، مو يتشاكوش هاي. هو يا مهدي، رحنا للشيخ وقال لازم يتزوجونها لغير واحد ويطلقها الا ترجع لابو فراوله. ام مهدي نفس الشيء. يا صديق، انا اتزوج غير ابو فراوله ما يعطيني قلبي، شوف كلها من وراك. حبيبتي، الحب يريد له تعب، يراد له تضحيه، احنا لازم نتعب يا روحي. بكيفكم، شوفوا هسه شنو الحل؟ الحل شلون؟ الحل هسه لازم نشوف لنا اثنين، واحد يتزوج فراوله، واحد يتزوج ام مهدي، ويطلقون ناخذ نحن. لقيته. اي والله، الله ويدك. نزوجها العم ابو نغم وبعدين نطلقها. وانا هم لقيتها، ازوج فراوله الجزاره صديقي، ها، وبعدين يطلقها. انا هم راح اروح العم ابو نغم اشوف شنو وضعه واجيبه واجي. اي، روح روح اخوي، الله لا يوفقك مهدي، شوف سويتها شطورات عليه. يلا عمي، شكو قاعد؟ يلا قوم، خلينا نروح الجزاره، يلا. يلا عمي، يلا. يا ابوي، هسه شلون جبار عفته؟ بس يلا، هم زين عفته، كان قتلت وياه. ولا جزاره. ها جبار. جزاره، ليش عمرك تشرد؟ نعل على والديك. جبار، وداعتك صار عنده ظرف ورحت. صار عندك ظروف؟ هاي تو مهدي يوميه يصير عندكم ظروف تعرفون وتشردون. وداعتك ما فراغ، وتعرف انا مهدي دوم عندنا اشغال. السلام عليكم. ها جبار، هاي شبيك؟ ايش بيه؟ هذا صاحبك الجبان العافني وشرد. جزاره، شلون هيك؟ شكو صاير؟ ها مهدي، وداعتك صار عنده ظرف، انت تعرفني، عرف صاحبه وشرد. لا والله، مش ودت لك ابو القزازير. اخويا، هو دوم يصير عندنا ظروف انا وياه وهاي ونروح، يعني جبار عذره. نعل على ابو حظي، هذا ظرف بس وياي يصير. خل اروح راجع الدكتور، قال عندك فطر بالجمجمه. لك والله خطيه جبار، شلون هيك تعوفه وتشرد انت؟ لك طبينا البوك، طلع لي واحد هيك ظهره، خليته بضرب الفالوته. هم زين عفته. المهم، اقول لك انا جايك على خدمه ومالك ترجع ابو القزازير. ابشر. والله وكفو، اقول لك انا طلقت فراوله، ها، ورحت للشيخ قال لازم شو تسوي؟ تزوجها الواحد ويطلقها الا تقدر ترجع تتزوجها، واريدك تتزوجها وتطلقها وانا بشاربك. والله يا مهدي، ما ادري ايش اقول لك، بس بعدنا صغير، ما مقرر اتزوج. ولك شو تتضرق؟ انت شني؟ بنت تتزوجها وطلقها، انت مصدق قطك مراني؟ انت على ما يصيح مهدي، حاكي عمك، خليه يحترم نفسه. ولك انا ما محترم؟ لا، انا جاي. انت ما تشوفه؟ ايش بيكم؟ شو القصه؟ احنا جايين نتعارك؟ شو القصه جزاره؟ اخوي، انا جيتك وردت خدمه منك، تسوي لي اياها لو لا؟ تدلل مهدي، بس والله مر على مودك. والله وكفو منك ابو القزازير، ما تقصر. شنو لك على مود انا مو خوش زلمه؟ ها شنو عم، احنا جايين نتعارك؟ شو القصه؟ في جزاره صدق تحملها غير عمود عمي. يلا تدلل. والله وكفو منك، يلا مشونا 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 عمي، ما نحاول نحصلنا واحد اذا تعارك ويا الوادي. عمي، انا دزيت عليك، خلينا نشوف وين الجاي. ولك نغم، وين الجاي؟ اي صار حبيبي، جيتك، هاك حبيبي. ولك الطبوج. اي صار. عمي، هاي شنو؟ هاي شو مسوي بيه؟ ماشي على صراط المستقيم، شلون هيجي؟ عمي، هاي سر المهنه، شرب شايك وانا هسه اسولف لك عليه من دزيت عليك. يا عمي صار. عم ابو نغم، تدري أنا ليش دزيت عليك؟ لا والله عمي، ليش؟ اخت ام مهدي طلقها ابو فراوله بالثلاثه. لا صدق؟ اي وداعتك عمي، وراد يرجعها ورحنا للشيخ قال لازم تتزوج واحد غيره ويطلقها الا ياخذها ابو فراوله. عمي، سويتها خبيص عليه، كل شيء ما افتهمت منك. صدق كذب عمي؟ صار ساعتين اسرجل وتقول كل شيء ما افتهمت منك. عمي، نريدك تتزوج اخت ام مهدي وتطلقها. هسه تزوجتها مثلا، بس ليش اطلقها؟ عمي، صدق كذب؟ صار لي ساعتين اسولف. عمي، نريدك تتزوجها وتطلقها على مود نرجعها لرجلها. يا عمي، قابل اتزوجها واطلقها، بس بشرط. شرط؟ شنو الشرط عمي؟ عمي، تسوي لي زفه. عمي، صدق كذب؟ على من هالزفه هاي؟ انت راح تتزوجها وتطلقها. اما انا هذا شرطي. عمي، والله ما ادري شو اقول لك، مشينا لهم، والله كريم. وليش نغم؟ ها حبيبي. وخري ايش بيش لازقه بيه؟ راح اروح واجي القى الباته مستوية، خوش لو لا؟ حبيبي انا مخليتها على النار، استوت ما استوت شو اسوي؟ ترادديني؟ اذا ما لقيتها مستوية العب الاسود عليك. شنو هاي؟ شو صاير زلمة؟ يا عمي شاشيني كنت مرة اني، يلا امشي قدامي.